اهلا بك، شاهدناك حضرت اليوم في الساعات الاولى من اجل الحضور حفل الافتتاح. حاجة طاطا ولاية وهران، أنا عند الملعب غادي نقدم كلمات الرئيس الجمهورية. تحيا سي تبون، الله يرحم 1.5 مليون شهيد، وتحيا الجزائر، ونشكر الوالي تاع وهران اللي رجعنا ابتسامة في الدنيا ووردة، وهران باهية ولت وردة. نشكر 60 ولاية الجزائر، العاصمة، صحافة الشروق، نشكر الجزائر بزاف، والملعب ان شاء الله ينجحوا الشبيبة. داخل الملعب. نعم، والشبيبة طلبوا لي الشفاء العاجل، مريضة بالسرطان، وانا نحب بلادي بزاف، 1.5 مليون شهيد. سي تبون mandat زوجة ب5 صباع، الوالي يسهل الوزير، بصح ما تديش الجزائر، خليه هنا في وهران، سقمها لنا وضحكنا ورانا غاية. شكرا.